اجي نشوفوا شنو نقدروا نجيبوا للجوع ديال اخر الليل من 7-11. من كتكوني في اسيا وكيجيك الجوع اخر الليل، كيبان لك في 7-11 عندهم الصراحة بزاف ديال les options. منهم هاد les sandwichs هادو، نوريهم لكم، ديال ال cheese واعرين، كيسخنوهم لكم في البانيني، راه حلال، مكتوبة قدا قداش. بالنسبة للناس اللي كيسولوا حلال وحلال، كاينين les produits حلال. هاد les sandwichs واعرين، كنت كنجيبهم مع ال protein shake في الصباح، كيجيو واعرين للفطور. ودابا بانوا لي هاد les burgers ديال ال chicken، حتى هما مكتوبة فيهم حلال، قلت ضروري نجربهم. دزت بلاصة les snacks، كنحاول نخلي les snacks طبيعيين اكثر، فخديت ال peanuts، وهذه عجبت بنتي، قلت ناخذها لها، كل مرة نحط لها منها شوية وصافي. زدت واحد السناك اخر حتى هو ديال ال peanuts وهادوك les burgers، و of course خديت vitamin C اللي عندهم تما، مشروب صغيور ديال vitamin C. صافي، كتعطيهم ليهم، هما كيسخنوا لكم كلشي. صافي، هنايا سخنت ليا les burgers ديالي وغادي نمشيو للدار نجري وغادي نوريكم شنو شريت. المهم، باش زوينة 7-11، كيكون تقريبا يعني تحت اي عمارة ولا هذا، فدغيا دغيا كنوصل ليه. انا البلاصة اللي شاده هنايا Airbnb، يعني عندي كنشد ال elevator لتحت وكنلقاه حدايا. المهم، هادو هما les burgers اللي سخنوهم. عرفتي من بعد من جربتهم، واعرين واعرين واعرين، vraiment احسن من les burgers ديال ماكدو. هاد double C هذا ديال vitamin C واعر بزاف، يعني كنشربوه بزاف هنايا، يعني على حسب la grippe. وخديت هاد ال peanuts هادو، كاوكاو زوين طبيعي. كنحاول انا les snacks ديالي يكونوا طبيعيين، واخا مخربقه الماكلة ديالي دابا شويه. بالنسبة لهاد les snacks عجبو بنتي، خديتهم لها، كل مرة نحط ليها شويه. هي في بلاصة vitamin C هاد المرة كانت بغات هاد الحليب اللي بال fraise، صافي خديتو ليها، وتا هي اختارت الساندويتش ديالها. الا بغيتو نبقى نشارك معكم المنتوجات ديال 7-11 قولوها ليا في les commentaires. تسمعوا الفنيكيشه صغيرة جالسة كتغني. و les burgers عطاوني معاهم كاع les sauces، ketchup، mayonnaise و sauce حاره. vraiment عندهم كلشي مقاد، الاثمنه vraiment مناسبه. هادوك les burgers يعني شي 10 دراهم هكاك.